السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائي وأصدقائي متابعي القناة. وهواي بعض الردود والأسئلة اللي يسألون بها على التعليقات مالت كاشف الذهب. الفيديوهات الثلاثة اللي نشرت، واحد من الفيديو اضطريت أن أحذفه لأنه يعتبر تكرار قديم، وفيديوهات اثنين هسه باقيات موجودات بالقناة. الأخوان يسألون يعني يقول أكو بهم يقولون أنا شغل الطبلة وما اشتغلت، واكو بهم يقولون ما أعرف وين أشكل الكهرباء مالت الخريطة الطبلة هاي، واكو غيرهم يقول تختلف عندي الاندجريتات او المقاومات هاي على شكل اي سيات وما اعرف شلون اشكلها، واللي بيهم يقول الصوت ما طلع، الملف ما طلع. فانا راح اعطيكم نظرة سريعة على على التشغيل مال الطبلة هاي، شلون تشغيلها وانواع الطبلات كلها شلون تشغلونها، وراح اقول لكم على الفرق بين المتداخل وبين المحايد هاي الملفات وشلون تربطونها هم على الطبلة، وان شاء الله اتوفق بشرحها لكم. هاي الطبلة اللي شرحنا عليها اول مرة، هاي الخريطة شوفوا هاي اول وحدة شرحت عليها. يعني اذا تريد تربط هسه هاي مال السي دي في دي عادي وتريد تربط عليها، اذا تجي تباعل اول ما تباعل الطبلة تباعل لان اكو بيها مكثف واحد اثنين ثلاثة، ثلاث مكثفات، تريد تربط على هاي اكثر سعة. يعني هسه هاي المكثفة راح اراويكم ايش قد الجهد مالها اللي على اطراف المكثفة راح يصير 25 فولت. يعني هاي تاخذ 12 فولت عادي تركب عليها، تقدر ما تصير اي مشكلة عندك وما راح تضرب الطبلة. شكل عليه 25 فولت او على هاي المكثفة او على هاي المكثفة، ذن ثلاث مكثفات. وين ما تربط كهرباء رطب ايدك بماي، رطبها قليل امسحها ولامس هذا الاندجريت. اذا طلع عندك صوت يعني اشتغلت الطبلة ما بها اي مشكلة. ما اشتغلت ارجع مرة ثانية اربط على هنا الكهرباء، ما اشتغلت اربط على هاي المكثفة، فراح واحدة من عندن تشتغل. ولا اكثر شيء تشتغل اللي هي الموجودة بصف الدايودات، ذن الاثنين يعني ان ذن راح يشغلن الطبلة. هاي مالت السي دي في دي بها ذن الاسلاك وضحناها نحن قبل. ذن مالات السماعة يعني جاهزة تجيك سماعاتها بيها ستيريو، خطين للسماعات خوش. وراح اشرح لكم ايضا على طبلة ثانية مالت مسجل منزلي مال بيت وشون تشتغل اذا انت تريد تشغلها. هسه احنا الفكرة افتهمناها منين نعطي كهرباء والسماعة ذن موجودات. خطوط المايك ايضا هم وضحناها، ذن اكو مالات مايك، هاي الطبلات مالات السي دي في دي موجود بها المايك، مايك واحد ومايك اثنين هن نفس المايك، والبالنص جراوند، خط الجراوند هذا. احنا الجراوند هو يعتبر الارث البارد مال الطبلة، فوين ما اخذ منها سلك او تاخذ منها هو نفس السلك، تاخذ هذا الجراوند وتاخذ واحد من السماعات وتوصله المن للكويل مال كاشف المعادن، هذا مال كاشف الذهب. راح تاخذ منها سلك من المايك ومنها سلك من السماعة. لان السماعة شنو اللي بيها؟ بيها اثنين سود واصفر واحمر، فالحار ياهو يا اما يكون الاحمر حار والاصفر حار، ذن اثنين حارات الاسلاك، وذن يعتبرن بارد جراوند. فما نشغل بالبارد، احنا اللي علينا هو الحارات. اي واحد تاخذه من ذني يروح للملف يصير عادي ويا المايك. راح وين نربطها هذين؟ وين راح نربطهن؟ واحد مال مايك وواحد مال سماعة ستيريو. هذا الملف اللي قدامنا ذني ملفات اثنين، هذا المتداخل اثنين بي ملفات. ناخذ السلك واحد منها جاي من الفوق وسلك من هذا. طبعا ما راح اقول لك اللي يروح منها ويمشي لغاد، لا، راح ابقيه على حالته. اذا صار عندنا اشكال راح نقلب اللفه مالته، نخليه على نفس الوضعيه. نطبق سلكين اثنين من ذني اسلاك الملفات، واحد من الملف الفوق وواحد من الملف الجوا. هذا يروح السماعه وهذا يروح المن للمايك، ذن اثنين، واحد مايك وواحد سماعه. اما هذا المشترك اللي بقى راح نخليه وين؟ نخليه على، تريد الحديد هذا، تريد على البارد السالب مال الطبلة اللي شكلت عليه على المكثفات الكهرباء الرئيسية وين ما كان. بس المهم انك تربط على الجراوند او السالب، او تقدر حتى على هاي الفيش مالات السي دي في دي تربط هذا هنا. وبعد ما تربط السالب على الجراوند او على البارد او على الارث مال الطبلة وربطت هذني على هاي السماعة وعلى هاي السماعة، تعطي كهرباء راح يطلع عندك صوت عزيز، صوت قوي. فاذا ما طلع الصوت اقلب الملف هالشكل، بهذا الشكل اقلبه.
راح يطلع عندك الصوت. اذا الصوت عندك ضعيف شلون راح تقويه؟ نقوي الصوت بمكثفة سيراميك. هاي المكثفة السيراميك راح تكون على واحد من طرف الملف منه وعلى الطرف الثاني بهذا الشكل. راح يقوى الصوت، يعني من راح تخلي اي شيء قدام الملف راح يطلع عندك صوت قوي. اذا كان الصوت ضعيف يقوي لك الصوت، مو الاشاره يقويها الارتفاع او الانخفاض، لا، يقوي لك الصوت والنغمه تصير نغمه شويه محسنه زينه يعني واضحه وبصوت مقبول. هاي السيراميك او هاي اي نوع، المهم هي مكثفه سيراميك. شرحت لكم على مسجل السياره شلون ينربط، وهذا مسجل الدي في دي، العفو الطبله مالت الدي في دي، هاي الخريطه العادي هم شلون تنربط. لكن المسجل المنزلي، هسه هاي طبله مال المسجل سانيو عادي، هاي مسجل منزلي ستيريو. اذا تجي انت تريد تعرف مدخل الكهرباء وين موجود، الاسلاك اللي موجوده بالطبله تلقاها رايحه للمحوله او للبطاريات مال المسجل. اقطعهن وانطيهن كهرباء. ايش قد كان يشتغل عليه المسجل؟ يشتغل على 6 على 9 على 12، تنطي حسب اللي كان يشتغل عليه حتى ما تعطل عندك الطبله. هاي واحده. ثانيا، اذا ما طلع عندك صوت اثناء التشغيل، يعني انت سويت اخذت واير المايك بيها مايك، كل خريطه كل مخطط مال بيت خريطه مال مسجل بيت اكو بيه مايك، تاخذ خط المايك واحد من عندهن الاحمر مال المايك، وتاخذ خط من خطوط السماعه تنطيه للملفات، لاطراف الملفات. يبقى عندك الوسط مال الملف تربطه عليه، يا اما يكون البارد مال المايك او بارد السماعه او الجراوند الحديد مال الطبله او البارد الرئيسي، يعني هو كله نفس البارد. فانت سويت هذا كله سويته ما اشتغل، ما طلع عندك صوت، تقلب الخريطه تروح على الاندجريت ترطب ايدك تلامس الاندجريت، اذا طلع صوت بالاندجريت يعني اشتغلت الخريطه. بس هنا عندنا اذا اشتغلت الخريطه وماكو صوت، الملفات ما قاعد تطلع صوت كشف، شنو المشكله؟ المشكله انك تحول هذا السنسر هذا اللي موجود هنا، تحوله تضغط عليه تحوله تسجيل بهالشكل هذا، تحاول تضغط عليه تحوله تسجيل. اذا تحول على تسجيل شغل لك المايك، اشتغلت الدائره كلها. هنا بالسي دي دي في دي مشتغله تلقائيا، هي تجي مشتغله، لكن مسجل البيت ما تجي مشتغله، خط المايك ما يجي مشتغل الا تضغط الدقم مال التسجيل يلا يشتغل المايك. فاحنا فتحناها تضغطها بيدك، خط التسجيل تضغطها بيدك راح يشتغل عندك المايك يشتغل والسماعه وتربطهم وتشتغل ان شاء الله تشتغل وشيء مؤكد انا جربته وشغلته. الملفات اللي بيهن مشكله طبعا اي شيء بالردود بالتعليقات اسالوا وانا اجاوبكم ان شاء الله، بس بالمعقول. يعني واحد من الاصدقاء يقول شنو نوع السياره، ادري السياره شنو شغل. فهنا عندنا هذا المحايد، هذا الكاشف الملف مال الكويل، هذا اذا تربط هذا على الطبله، على هاي الطبله او على هاي الطبله او على مسجل السياره، هذا يحتاج تقويم للريتد. يعني يا اما تخلي له برغي نايلون تتحكم به وتوقف الملف وين يكون الريتد توقف، يا اما تخلي له فد اي شيء عازل هنا تخليه بالنص. انا طبعا بالشغل خليت هاي الاسفنجه هنا وشغلته بهالشكل هذا، وين توقف ووقفته. القالب هذا هو خشبه عاديه، القالب قصيتها منه الخشبه هاي قص عادي، وبعد ما قصيت انصاف الدائره اللي بداخلها شديت عليها خشبه هنا وحفرت هاي منها بكوسره، حفرتها طبعا حفرتها بسهوله، ودخلت الملف بداخلها دي ومنها حرف دي 2 دي. فبعد ما تشكل على الطبله لازم تحرك بيه هذا المحايد. لكن الملف المتداخل ما راح تحرك به، هذا راح يبقى بمكانه. وحتى اذا تريد تحرك حركه قليله، لكن هاي ما تحتاجها، هذا الملف ثابت والمدى ماله يكون اعلى من هذا الكويل. السماعات اللي تريد تخليها اي سماعه عاديه، تقدر تخلي السماعه مال العاب صوتها قوي، او تقدر تخلي السماعه مال التلفزيون تخليها اي سماعه هي تصير. المهم الصوت اللي انت تحتاجه، لان احنا هنا ما مخلين فاليومات مال صوت،
فالصوت اللي يعجبك. وتقدر انت يعني مستقبلا على السماعه تخلي فاليوم تربطه تعلي وتنصب الصوت، او تخلي مدخل مال المايك، مال الميكروفون لذلك يعني تسمع به. عدد الدورات اكو مشكله، يعني هواي يسالون على عدد الدورات، انا جاوبتهم ذاك الفيديو بس راح اوضحها ايضا هم مره ثانيه. اذا تخلي الكويل بهاي الطريقه بهذا القالب هذا المحايد، عدد دورات الوحده هاي اللي هو هذا الدائره هاي الكويل الترانس، هذا عدد الترانس مالته دورات من 75 الى 105، يعني هاي كلها ما تاثر. اذا زودت لا راح تضعف عندك، يعني تحتاج بطاريه قويه، والبطاريه القويه راح تحرق الخريطه، فانت تخليها من 105 ل 75. هذا عدد الدورات اللي بداخله. المحايد هذا اذا تريد شلون تسوي طريقه صناعته، طريقه صناعته هو انك تسوي اثنين نفس هاي اللفه ووحده منهن تكسرها. ايضا اكو ملفات اكو فيديو عنده موجود يوضح شلون تسوي هذا. يعني هنا اذا صارت هاي ال 75 من راح تفرها راح تصير تقريبا 150 دوره، هذا راح يصير اذا لفيته، فهو ما ياثر راح يبقى ثابت. بعد شنو الاسئله اللي هواي يسالوني بيها؟ قطر السلك. قطر السلك هذا اذا تريده بالحجم، يعني هسه هذا اللي ملفوف هنا هو 0.25 ملم، هذا يعني 25 بالملم، هذا 0.25. اما هذا السلك انا استخدمته، هذا فتحته اكو اطار يصير داير ما داير شاشة التلفزيون، اطار، ففتحت هذا الاطار وسويت اخذت السيم ماله، لان هذا يعتبر النحاس مشع ومرن كلش مرن، ويفيد بهيك شغل او هيك تجارب. افضل مصدر طاقه اللي تريد الشغل بالطبله هاي او غيرها مالت مسجل السياره او مالت الدي في دي، هو البطاريه مالت اللابتوب، يعني بطاريات الليثيوم ايون. البطاريات هاي تتحمل وبيها اجهزه هنا مال الحمايه، بيها حساسات اذا صار دمج او صار شيء يشتغل به، لكن حاذر من عندها. اكو بعض البطاريات تجي السعه مالتها اكثر، يعني هسه اذا تشوفون هاي البطاريه 16 فولت، 4 ب4 ب4 16 او 15 فولت راح تحرق عندك الطبله. انت استخدم البطاريه اللي بيها ثلاث ازواج، هاي راح تطول. ليش؟ لان حمل الكويل هواي راح يصرف كهرباء. الكويل هذا يريد كهرباء كلش قويه، يعني امبيريه عاليه يستهلك ويحتاج طاقه. بعض الاسئله اللي سألوني اياها هي شلون اقدر اخلي المدى متر او مترين. طبعا والله صراحه انا ما قدرت اخليه متر ولا قدرت اخليه مترين، اكثر شيء هو الذهب نص متر قدرت اخليه. واذا تريد تحب شلون تكون زياده بالكاشف، الزياده هي تجي من تكبر القطر مال الدائره مالت الكويل مال الكاشف. هاي الدائره هاي هسه هاي 30، اذا تريد تكبرها يعني تسويها 40 او تسويها 50 او 60، كل ما يكبر القطر راح المدى يكثر وتحصل اكثر. لكن احنا اللي نحتاجه ونحتاج المضخمات هاي القويه اللي تشغل لنا الكويل الاكبر بحجم اكبر، لازم مضخمات اقوى. الجهاز هذا اكو غيره طبعا اجهزه هواي راح نقدر نشغلها لكم، راح ان شاء الله بالحلقات الجايه. واهم شيء انا شرحته لكم بهاي الحلقه هو خط المايك هذا، فاعتقد بعض الاخوان ينسونه تشغيله. هو تشغيله على مود يشتغل عندك المايك، هاي السويتش هذا الصغير تشغله هالشكل حتى يشتغل المايك. ارجو ان توفقت بشرح الاشياء الصعبه واللي ما كانت معروفه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.